السلام عليكم، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح التيسير، جمعة مباركة باش ما تمنيتو يا ربي بصحة والسلامة وطول العمر. ولا كيتمنى شي حاجة الله ييسرها ليه، اللي مريض الله يشافيه يا ربي. غنبدا معكم هذا الفيديو بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كيف شفتوا معايا هذا الصباح؟ بديتو معكم بالنشاط وبالحيوية، بشويه ديال الحداقه، علاش لا نديروا شويه الحماس في راسنا، نديروا الحماس في بعضياتنا. نفيدكم شويه وحتى نتوما كذلك تفيدوني. الا بانت لكم هكا شي حاجه اللي ما عجبتكمش كومونطيو عليها، نحاول انني نقادها كذلك. الى هكا الى هكا استفدتوا ولو 5% من هذا الفيديو، راه كنكون فرحانه اكيد. كذلك خليو لي بارطاج ديالكم، لي لايك ديالكم، شجعوني باش هكا نزيد نتحفز ونحط لكم دي فيديو اكثر واكثر. كيف شفتوا معايا هنايا درت واحد شويه ديال الشناك في هكا في اللاطه باش يطيبوا. انا حاطاهم صيبتهم هكا وقطعتهم وحطيتهم في بواطه، حطيتهم في الكونجيلاتور حتى جمدوا وجمعتهم في بواطه. وجبت المسمن حتى هو اللي عندي ديجا طايب، القريصات حتى هما. هادشي كيف كنقول لكم دائما، كيف كنشارك معكم في الفيديو، راني كنوجدو كله دقه واحده، اولا مثلا كنقسم الشقه على يومين اولا 3 ايام هكايا. ولكن كنتهنى كنفيق الصباح كنوجد هكايا فطير، كنخشي غير شي داكشي اللي غادي يسخن في الفران كنسخنو في الفران، ولا غيسخن في المقله كنسخنو في المقله. كنوجد الفطور ديالي على خاطر خاطري. كلنا البنات ما كنحملوش نفيقوا على الصباح ونتخشاو في الكوزينه، حيت هذه حاجه طبيعيه ان الكوزينه كتطلع لك الزعف على الصباح. كنبغيو نفيقوا نوجدوا الفطور ديالنا ونبركوا نعقلوا عليه كيف كنقولوا حنايا. ايوا هذا ما كان البنات. درت الشنيك ديالي، خديت غير القياس اللي غادي نستعملوه ولا اللي غنستهلكوه، درته في الفران. جبت هنايا قريصات، جبت مسمن، الخبز كذلك حتى هو راه عاجنا ودايره في الثلاجه. هنا كنصيب خبز واتاي لسي سلطان. البنات اللي كيسولوني شحال عندك ديال الوليدات، البنات انا عندي جوج وليدات. عندي امير في عمره 5 سنين غادي يقفلها في لوموا 5، وسلطان اللي عنده دابا 10 شهور. البنات اللي سولوني البيبي اللي عندي عنده 10 شهور. البنات عندي جوج وليدات، الله يخليهم ليا والله يخلي لكم وليداتكم حتى نتوما واللي محرومه الله يرزقها يا رب الذريه الصالحه في القريب العاجل. المهم هذا ما كان وجد معكم الفطير ديالي وندوز معكم النهار ديالي، واللي صيبتها هكا راه غنشاركها معكم، خصوصا الا كانت شي حاجه اللي فيها الافاده. وغادي نشارك معكم واحد الدواء زوين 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 البنات، نشكر لكم حتى نعيا. واحد الدواء ديال الكحه، اولا كيف كنقولوا حنايا الكحبه، ديال الكحبه وديال البرد للوليدات وحتى للناس الكبار. انا وليداتي من النوع اللي محناتهم الكحبه، خصوصا امير. البعض منكم راه عارف ان عنده الحساسيه، دونك الحساسيه اللي قربت تولد ليه الضيقه اولا ولات ليه الضيقه. يعني دائما كيدير الرابوس، دائما تريتمون، دائما لي زونتيبيوتيك، دائما مريض. وبفضل هذا الدواء هذا، بفضل الله سبحانه وتعالى، قبل كل شيء حيدت ليه بزاف ديال الحوايج، يعني منهم الدوايات ومنهم بزاف الحوايج كلشي حيدتو ليهم، لدرجه ان بواحد التريتمون اخر ديال العشوب راني حيدت الامير، حيدت ليه الروابس، حيدت ليه دي زونتيبيوتيك، حيدت ليه كلشي. الحمد لله راه ولا مزيان. هنا كناخذ البنات ايطرونس ديال الماء كنديروا. انا كدرت الكاسرونه الكبيره، سمحوا لي نسكت ولدي. قلت لكم البنات كناخذ ايطرونس ديال الماء، كندير فيه عود ديال عرق السوس اللي كيكون شويه كبير اولا تيكون غليظ، وكندير 2 معالق كبارين ديال الفليو كارم، وكره ديال كره هكا ديال الثومه اللي كتكون متوسطه ولا صغيره. هذه راه حيت كبيره داكشي علاش نقصت منها واحد 3 الريوسه هكا، 3 الفصوص ديال الثومه غادي نديرها نخليها طيب. قسموها البنات حيت انا في الاخير قسمتها، قسموها على جوج صافي وديروا على عافيه مهيله، خليوه يغلى حتى كتبان لكم ديك الثومه رطابت، وفي نفس الوقت كيبان لكم اللون ديال الماء تغير، كيولي اللون ديالو اخضر اولا خزي كيف كنقولوا. صافي وكنطفيو عليه وكنخليوه جانبا حتى يبرد. المهم انا هنايا حطيته كيطيب حيت غادي يطيب على خاطرو، غياخذ ليا تقريبا واحد ساعه الا روب. دزت الشنيك ديالي هنايا راه طاب ولا مزيان ولا مذهب ولا كيش هي البنات. المهم الوصفه ديال الشنيك راه غنخليها لكم ان شاء الله، غنعاود نبارطاجي معكم لا فيديو، حيت صراحه واحد لاباتشيت اللي كتجي غزاله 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 شكلا ومذاقا. نتوما البنات راه كيجيو فتيين قنسخان، كيجيو هكايا بحال ديال الزنقه، ما كاينش فرق. ها نتوما سمعوا القرماشه،
راه فايت اللي حضرتهم معكم شحال من مره. هانتوما راه كيجيو محلولين من الداخل، هانتوما كيجيو مورقين. تفهم في الطبسيل. صافي كنصايب السلطان ديالي خبز واتاي. كيف شفتوا كنجبدهم كنطيب غير القياس، ما كنطيبش كلشي، كنطيب غير شويه شويه هكايا منهم صافي. وقت ما كنحتاجهم راه كنجبد نطيب شويه. وبلي ديك لي رغله نصايب السلطان خبز واتاي. شكون اللي مولفه البنات تفطر وليداتها بالخبز واتاي؟ وليداتي بجوج فاش كانوا صغار، لا امير فاش كان صغير ولا سلطان دابا فاش صغير كنعطيه بالخبز واتاي. هانتوما هما الشنيكات. هاد البيوضه هادي راه حيت ما كانش عندي الشكلاط كتير الكحل درت غير البيض. صافي وسيمناتي تا هما يكونوا سخنوا دابا. ها هما سخنوا. وها فطورنا وجد. هاد الخبيز مره كيكملوا مره ما كيكملوش على حسابو، هو حساب الجوع ديالو. كنمعسو ليه مزيان مع باقي ما عندوش سنينات البنات، نمعسو مزيان وندير ليه زويته بلديه 2 معالق كبار حتى ل3 صافي وكنعطيه ياكل. ما كيبغيش ليا سريلاك هكا بالمعلقه، كنديروا ليه ما كيبغيش ياكل هكا. العساده ديال السميده ما كيبغيهاش بزاف، الماكلات هكا ما كيبغيهمش ليا. ايوا وانا نرجع للاصل، قالك الرجوع الى الاصل فضيله. صافي ايوا البنات هذا هو فطورنا بصحتكم. حتى نتوما نفطروا نرجع معكم. نتوما البنات ها هو السيرو، انا باقا ما صفيتوش، خليته درتو في الصباح. دابا راه العشيه يعني درت معكم في الصباح، خليته حتى العشيه تبرد على خاطرو. ها نتوما اللون ديالو هنايا كيفاش كيبان، يعني حتى كيبرد عاد كتصفيوه. انا دابا غادي ندوز نصفيه وغنوريكم الشكل ديالو. الله تعجبكم القناه ديالي وتنال الاعجاب ديالكم، وحتى لي فيديو اللي كنحط لكم نتمنى ان شاء الله يعجبكم. والى عجبكم ما تنساوش انكم تشجعوني بلايك وتخليو التعاليق ديالكم الزوينه. وشكرا لكم. بالنسبه لهذا الفيديو هذا اللي درت لكم اليوم، غادي نصايب معكم واحد لي كاب كيك اللي هما ساهلين البنات. كيف كتشوفوا درت كاس د العنبه الحليب وكاس ديال السكر. انا درت غير كاس عادي، تقدروا انكم ديروا كاس العنبه باش تجيكم الحلاوه هي هذيك. انا درتها ناقصه شويه حلاوه، درت غير كاس عادي. عاده خصكم ديروا كاس العنبه الحليب وكاس العنبه السنيده ونص كاس الزيت و3 ساشيات ديال الكاكاو و2 بيضات وساشي د الفاني و2 ساشيات ديال الخماره. يمكن ديروا غير 2 ساشيات ديال الكاكاو الا بغيتو.
ولا ديروا 2 معالق كبار ديال الكاكاو العبار. انا درت 3 حيت بغيت المذاق ديال الكاكاو باش يجيني فيه هذاك المذاق ديال الكاكاو المرمجهد. علاش درت 3؟ كتعجبني هكا المذاق الشوكولا، يعني كيعجبني المذاق الكاكاو، كيجيو هكا فيهم شويه المراره ديال الكاكاو. قرصه ديال الملحه صافي. من بعد ما طحنتهم في المولينكس مزيان باش ديك السنيده طحن ليا، لان السنيده لقيتها شويه غليظه. صافي طحنت ليا وغادي نضيف لهم الدقيق اللي هو حسب الخليط، يعني ما عرفتش الدقيق بالعبره. وما عارفين كاين هكا الدقيق اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. المهم درت فيها الدقيق وصافي غادي نخلطها مزيان وغادي نكبها في ليمون ديال لي كاب كيك، يعني غادي ندير فيهم الكيسات ديالهم وغادي نكبهم في ليمون وندخلهم للفران على درجه الحراره اللي هي متوسطه، يعني ماشي شاعل بزاف، يعني ماشي سخون بزاف وماشي بارد. يعني كنديرو هكا غير كنشعلو كنخشيهم في الفران البارد وما كنقصش عليه العافيه بزاف، يعني كنديرو في متوسط في درجه الحراره متوسطه. صافي البنات كيف كتشوفوا هنايا كنبقى ندير دقيقه شويه بشويه حتى كنحصل على الخليط اللي بغيت، اللي ما هو يعني ماشي خليط عقد بزاف وماشي خليط اللي خفيف عاوتاني بزاف، يعني خليط ديال الكيك عادي اللي كيجيو شويه لي كيك هكايا شويه خفاف شويه ماشي بزاف. صافي باش كيجيوني اصلا لي كيك كيجيوني رطبين، مش يعني الا درت الخليط قاصح غادي يجيوني الكيك طاصحين بحال الخبز. ومن بعد ما خلطتهم هكايا ضفت عليهم 1 معلقه صغيره ديال الخل، غادي نطربهم مزيان وغادي نكبهم في ليمون ديالي. صافي غادي نخويهم هكا في ليمون ديالي. من بعد ما غنطربهم مزيان حتى غندخل لهم الهواء. شفتوا الخليط ديالي كيفاش داير، يعني ما خفيف ما ثقيل، يعني واحد الخليط اللي هو عادي ديال لي كيك. صافي غادي ندخلهم للفران نطيبهم ومن بعد ان شاء الله نرجع لكم. من بعد ما خويتهم في الليمون ديالي شديتهم انايا. الا بغيتو تضيفوا عليهم هاد الحبيبات ديال الشوكولا ديال الكوكيز او تضيفوا عليهم هكا ديروا قطعه ديال الشوكولا وتخشيوها الوسط كيجيو يعني محشوين بالشوكولا على حسب الذوق ديالكم. ولا بغيتو تخليوهم عاديين تخليوهم، يعني التزيين كيبقى على حسب الذوق. انا حبيت كندير فيهم هاد الحبيبات ديال الشوكولا درتهم من الفوق عجبوني. شوفوا امير هنا راه كيخون ليا الشوكولاط من فوق لي كيك.
صافي قلت لكم غادي ندخلهم للفران. دابا انا من بعد ما غادي نزينهم غنشعل الفران وغندخلهم للفران، نخليهم حتى يطيبوا على خاطرهم ونرجع لكم ان شاء الله. هادو هما لي كاب كيك ديالي البنات، من بعد ما طابوا وبردوا خليتهم حتى بردوا، خداو يعني خداو راحتهم في البروده. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيجيو طالعين وناجحين 100%. دابا الشكل النهائي ديالهم نتمنى تجربوهم ويعجبوكم، والى عجبوكم ما تنساوش تخليو لي التعاليق ديالكم وتقولوا لي كيف جاوكم. الا ما بغيتوش البنات ديروا الكاكاو، يعني يمكن لكم انكم تستغناو على الكاكاو، قلت لكم يمكن لكم انكم تستغناو على الكاكاو بصفه نهائيه وديروهم هكا يجيو غير بيضين، ولا ديروا فيهم نكهه البرتقال اولا النكهه ديال الفاني ولا قشره الحامض، يعني كيبقى لكم الذوق. كتخليو المقادير هما وكتنقصوا غير الكاكاو. وهادشي اللي كاين حبيباتي، نتمنى يعجبوكم وتجربوهم. ملي نجربوهم كنت لكم خليو لي في التعاليق ديالكم كيفاش جاوكم، راه كيجيو رطبين وهشاش، غير ما تخليوهمش على برا. حاولوا ملي كيبردوا وكياخذوا درجه المطبخ كتحاولوا انكم ديروهم في البواطه